الحافظ محمد مدثر من الصف الثالث من قسم الخصوص أن يأتي إلى المنصة ويخطب خطبة حول الموضوع حقيقة التوحيد في الإسلام. الحمد لله الذي أنزل الفرقان والصلاة والسلام على النبي المبعوث إلى الإنس والجان وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة، أساتذة الأجلة وزملاء الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديثي معكم اليوم حول موضوع حقيقة التوحيد في الإسلام. قال الله تعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أمة التوحيد، الله رب العزة ورب الإنسان والحيوان ورب الجماد والنباتات ورب السماوات والأرض، وهو واحد أحد فرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الذي خلق الخلق أولا ويمده بالحياة دائما، وهو الذي يدبر نظام الكون ويسيره إلى غايته. هذه العقيدة هي حقيقة التوحيد، وليس في الكون حقيقة إلا حقيقة التوحيد، وكل شيء يستمد حقيقة من تلك الحقيقة الكبرى، وليس أحد فاعلا بشيء أو في شيء سواه، فله حقيقة الفاعلية وله المشيئة النهائية، وعلاقته بمخلوقاته لا تنقطع أبدا، ولو انقطعت للحظة ما لفسدت السماوات والأرض ومن فيها. أيها السادة، هذه العقيدة حينما ترخص في الضمير والوجدان، حينئذ يتحرر العبد من جميع القيود، ولا يتنزل إلى سفساف الأمور، بل دائما يتحرى الفضيلة ويتجنب الرذيلة في سلوكه. إن هذه ويتجنب الرذيلة في سلوكه وتصوره. إن هذه العقيدة تجعل الإنسان على أحسن صلة بالناس وبالحيوان وبكل الخلق، لأنه وإياهم نتاج صانع واحد ومدبر واحد. إن صاحب هذه العقيدة لا يضل لغني ولا يتزلف لحاكم ولا يخاف من جبار عنيد، لأنه يعرف أن لا سلطان إلا الله. ومتى تستقر هذه الحقيقة في أعماق القلب فلا يرى في الكون إلا الله، لأنه لا حقيقة هناك يراها إلا حقيقة الله. أيها السادة، وصاحب هذه العقيدة لا يحتكر الفقير ولا الضعيف ولا المرؤوس، لأنهم إخوان له، وهم شركاء في الحياة شركاء في العبودية. فهو عزيز النفس في غير كبر، أبى الضيم في غير عتو، ومتواضع في غير ضعة، ناظر إلى كل شيء نظرة عدل ورحمة، ولا يرضى بالهوان، لأنه ينتمي إلى الله العظيم الجبار. لا يرضى أن يظلم أو يظلم، لأنه ينسب إلى الله العدل، ويتوجه إلى الله في الرغبة والرهبة، في السراء والضراء، في النعماء والبأساء، ويتلقى القيم والموازين والشرائع والقوانين من حقيقة التوحيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. أكتفي بهذه الكلمات.